كلنا طبعا بندور على العينين دي منين نقدر نجيبها او ازاي نقدر نعملها عشان نستخدمها في العرايس الصلصال الحراري بتوعنا. معايا النهارده في الفيديو هعلمكم الطريقه ازاي نقدر نعملها ويبقوا جاهزين عندنا في علبه كمان لما نيجي نشتغل عرايسنا نروح حاطينهم على طول مركبينهم. طب يا ترى هتدخل الفرن مع العرايس ولا هنعمل ايه؟ كل دوت هتعرفوه معايا في الفيديو لو كملتوه لاخره. معاكم تسبيح وتعالوا نبدأ فيديو صلصال حراري جديد. عايزين نشوف ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها. انا اولا عملت معاكم قبل كده عروسة واشتغلت عينيها وحطيت على عينيها مادة موجودة عندي هنا في قطر، وكلكم سألتوني المادة دي منين ومعرفتوش تجيبوها، وقررت ان انا لازم اوفر لكم فكرة العينين الجاهزة بتاعة الاجانب اللي بيحطوها في عرايسهم، وعشان كده عملت تجربة وهوريكم كل مراحل التجربة وهقول لكم حكمي في الاخر. شايفين يا جماعة الورقة الاي 4 شكلها ايه والورقة الجلوسي شكلها ايه؟ فرق شاسع جدا بين الطباعة على جلوسي وعلى A4. ورق الجلوسي متاح في كل الاماكن وموجود في مصر، وانا اتأكدت الموضوع ده بالذات عشان ناس كتير كانت بتسألني في مصر، وتقدروا تجيبوه بالاكتر من مكان اسمه زيروكس ومكان للطباعة. شايفين الورقة بتلمع عاملة ازاي؟ بصوا هحط لكم الاتنين جنب بعض. فرق شاسع، احنا بنقارن ايه بايه؟ يعني فرق شاسع. اللمعه شايفين هنا اللون مطفي، يعني مش عايزه اقول جربان يعني، بس شوفوا هنا ازاي حلو قوي. ده هنعرفه مع بعض وهنتعلم مع بعض ازاي نطبع، ازاي نقدر نجيب الصوره ونجيبها منين. تعالوا معايا على الموبايل بتاعي هتشوف. اول حاجه ده برنامج اسمه بنترست، بتنزلوه بقى من الابل ستور او من البلاي ستور، والصراحه مفيد جدا جدا لشغلنا، وممكن كمان من على اللابتوب عادي من جوجل. اوكي، بنكتب في السيرش كيوت ايز، كيوت انمي ايز، كيوت كرتون ايز، ممكن تكتبي زي ما انت عاوزه، وبعد كده تعملي سيرش. ما نفعش او مش عارفه توصلي، هتلاقي الكاميرا اللي على الجنب دي دوسي عليها وكده بيوصلك للجاليري بتاعت الموبايل عندك. لو انت عندك صوره عينين بقى او واخده مني صوره عينين عن طريق الماسنجر تقدري تعملي بيها سيرش، بيجيب لك كل الصور اللي شبيهه للصوره بتاعتك. وبعد كده انت كل صوره بقى تتفرجي عليها تلاقي الوان مختلفه، تصميمات مختلفه، اشكال مختلفه، واحجام في الديزاين نفسه. اعملي لها سكرين شوت، وبعد كده بناخد الصور بتاعتنا دي ونعمل لها كروب، نقطعها بقى ونظبطها. يعني في مثلا جزئيه جه عليها علامه واحنا بنعمل لها سكرين شوت مش عاوزينها، عاوزين لون عينين معين من الصوره، نقدر نظبط الكلام ده كله. وبعد كده ندخله على ابلكيشن اسمها فوتو جريد. فوتو جريد تقدري بتجمع لك مثلا 10 صور مع بعض وتلعبي في حجمهم، تصغري وتكبري. انا مش حافظه مقاس معين، انا بروح طبعه الصور، انا بروح مجمعاهم يا جماعه صغير قوي ووسط وكبير وكده، وبروح مجهزاهم كلهم في علبه وينفعوني. انا محتاجه كبير اوكي، محتاجه صغير اوكي، انما انا الصراحه مش حافظه مقاسات نهائي عشان محدش يسالني عن الموضوع دوت. خلاص، فوتو جريد هيظهر لكم دلوقتي صورته جنب بنترست على طول. دلوقتي انا فتحت ابلكيشن مكتوب عليها كانون، دي الابلكيشن بتاعت البرينتر بتاعتي. بفتحها واختار الصوره بتاعتي اللي انا عايزه اطبعها، وهي شايفين انا مجمعه فيها احجام ازاي مختلفه، بعملها عشوائي. وبعد كده بختار ان انا عايزه اطبعها واظبط مقاس الورقه بتاعتي، لان في ناس سالوني ازاي من الموبايل. انا بختار حجم الورقه بتاعتي وبختار انا عايزاها ملونه ولا انا عايزاها ايه، وخلاص وبعمل لها برنت، وبكده اكون انا جهزت البرنت بتاعتي. انا طبعت على A4 وطبعت على الجلوسي بيبر، وعملت التجربه على A4 وعلى جلوسي بيبر، وهقول لكم النتيجه، بس كملوا معايا. لغايه دلوقتي انتوا معرفتوش الماده اللي هستخدمها. انا هستخدم ماده الريزن، وفي بديل تاني لماده الريزن يا جماعه ان شاء الله هعمل لكم عنه بعد الفيديو ده ما ينزل بيوم تقريبا، فيديو عن الايبوكسي السائل، مش ماده اللزق يا جماعه. اوكي، مش الايبوكسي الانابيب والحاجات اللي هنستخدمها، لا، ايبوكسي السائل اللي هو الليكويد ايبوكسي. ماشي، في ماركتين موجودين عندكم في السوق في مصر. حلو، انا هعمل فيديوهين لكل ماركه لوحدها بكل الاستخدامات اللي نقدر نعملها كمان من الخامه دي. حلو جدا ان انتوا تتفرجوا على الفيديوهين عشان تشوفوا النتيجه هل عامله زي الريزن ولا لا، والنتيجه حلوه ولا وحشه، وتحكموا تستخدموا مين فيهم. فان شاء الله النتيجه دي هتوصل لكم. فاللي ما عندوش ريزن ما يقلقش نهائي، استنوا بس يوم او 2 وهتلاقوا عندكم الفيديو اللي فيه الخامة المتاحة عندكم. طب الريزن انا بعمله ازاي؟ بخلط الاي والبي. الريزن عبارة عن ريزن ومصلب.
اوكي. بخلطهم بنسب معينه حسب نوع الريزن بتاعكم. بجيب ميزان احط عليه الكوبايه وهو مقفول، وبروح ابدا اخلط النسب بتاعتي واقلبه بشويش في اتجاه واحد عشان نتفادى ظهور البابلز. اللي شغال بالريزن طبعا عارف الموضوع ده، والموضوع ده بالنسبه له بسيط. ايه اللي انا حطيته ده؟ انا حطيت شيت سيليكون، مفرش سيليكون، علشان خاطر الريزن لو وقع عليه سهل جدا ان احنا نشيله ومش هيلزق ومش هيعمل لنا اي مشكله. خلاص، هبدا اقص العينين واظبطها علشان اشتغل. هعمل معاكم لو العينين مقصوصه واحده واحده، وهعمل معاكم كمان لو احنا قاصين العينين جزئيه كده على بعض، وهعمل معاكم الورق الجلوسي، وهعمل معاكم الورق الاي 4. كل الحاجات، بصوا كل التجارب هتشوفوها قدام عينيكم عشان تقدروا تقرروا بنفسكم انتوا هتعملوا ايه. زي ما انتوا شايفين انا بقصه دلوقتي ده ورق الاي 4، هنخليه على جنب. وانا طبعا معلمه الاي 4 باين جدا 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 الاي 4 فارق جدا عن الجلوسي. طبعا نصيحه مني، هاتوا الجلوسي وانتم مغمضين يعني. وكمان هعمل تجربة تانية يمكن تنفع، هحط لكم السولوتيب على الورق الاي 4 علشان يديله لمعة شوية او يحمي الورق كمان من الريزن، لان الورق لما يتحط عليه الريزن اكيد ممكن يحصل له حاجة تأثير. تعالوا نشوف مع بعض هيحصل له ايه. انا مش هحرق لكم اي حاجة في الفيديو، كل حاجة هنشوفها مع بعض. خلاص، ما تنسوش يا جماعة بعد الفيديو ده بيوم تقريبا هينزل لكم فيديوهين لمادة تانية انتوا تقدروا تستخدموها بديلة للريزن. للي ما عندوش ريزن، المادة التانية فيها ماركتين عندكم في مصر، فعشان كده انا هعمل الفيديوهين وهينزلوا في نفس اليوم ان شاء الله مع بعض عشان تقدروا تجربوا. شايفين انا هنا قلبت الريزن بتاعي وهبدأ اصب على العيون بتاعتي. خدوا بالكم من حاجة، لازم يكون الريزن تقل. في انواع ريزن يا جماعه خفيفه لازم تستنوه لغايه ما يتقل يبقى شبه العسل. انا الريزن بتاعي اساسا تقيل فعشان كده اقدر اشتغل بيه، انما لو الريزن بتاعكم ميه كده وسايح هيقع من على العين، مش هيعمل معاكم فوليوم. هيقع على السيليكون مفيش مشكله، بس الفكره مش هيعمل معاكم الفوليوم. مهم جدا ان هو يبقى تقيل، يبقى احنا لازم نستنى الريزن يبقى تقيل. بصوا قربت لكم خالص من العينين، شايفين يا جماعه الجمال؟ تحفه يعني بجد، المنظر حلو جدا. ويا سلام على العينين التركواز، يعني بس اكتر عينين انا فرحانه بيها التركواز دي. زي ما انتوا شايفين كده انا بستخدم خلتين، خله بثبت بيها الورق عشان اعرف احط، والخله التانية بوزع بيها الريزن التقيل. اوكي، مش خفيف، خدوا بالكم من الملحوظه دي جدا. طبعا الريزن يا جماعه بنسيبه ينشف حسب برضو النوع. انا النوع بتاعي سريع فممكن في 6 ساعات ولا حاجه يكون الموضوع خلصان. كل واحد بقى يلتزم بالنوع بتاعه هو بينشف في قد ايه. خلاص، ناخد بالنا طبعا علشان تبقى لمعته حلوه وما يبقاش فيه اي مشاكل. ما تبصموش بايديكم الا ما تتاكدوا ان هو ناشف. هبدا احط على ورق الاي 4 اللي متغلف ستيكر سولوتيب، وده ورق الاي 4 اللي مش متغلف بس للاسف ما ظهرتش. هتشوفوا نتيجته يا جماعه خلال الفيديو، ما تقلقوش. بصوا اهو جبت عليه علشان تشوفوا النتيجه. دوت كمان متغلف سولوتيب A4، متغلف سولوتيب بس مقصوص. خلاص، وبالولاعه كده محدش يتخض ولا حد يستغرب. اللي بيشتغل ريزن عارف ان الريزن بيبقى فيه بابلز، فالولاعه دي هتمشي اي بابلز موجوده، لان لو في بابلز العين هتبوظ. انا سبته ينشف، وهنا دلوقتي المرحله بتاعت ان العينين نشفت وعايزين نتفرج عليهم. ايه رايكم بقى؟ بصوا شكلها خطير، بس لسه هنشوف هتدخل الفرن ولا مش هتدخل الفرن. شكلها هنا حلو جدا، وهل نقدر ان احنا نستخدمها في العرايس بتاعتنا بعد ما يطلعوا من الفرن؟ يعني ان احنا هل ممكن نحط العينين ونحفر مكان ونشيل العينين ولما تطلع من الفرن نرجع نثبت العينين نلزقهم؟ وجهة نظر وناس بتقول كده، بس يا ترى انا هعمل ايه؟ هتشوفوا. شايفين العين الاي 4 الصراحة؟ شايفين الورقة بقت عاملة ازاي؟ الورقة بقت شفافة او باظت. الريزن اكلها، يعني مش اكلها، بوظها، فما بقتش زاهية كده وحلوة. ده شايفين دي كده الاي 4. شايفين بقى الجلوسي؟ فرق كبير جدا جدا. انتوا هاتوا الجلوسي من غير ما تفكروا يا جماعة. مقارنة مش عادلة نهائي، هما ما يتقارنوش ببعض. فصراحة الورق الاي 4 ما يتعملش عليه طباعة للريزن ولا للصلصال. خليكم احسن في كل حاجة اطبعوا على ورق جلوسي فيه لمعة حلوة قوي.
لو احنا مبدئيا كده قبل التجربة دي ممكن نقول ان احنا نجيب العروسة ونروح ضاغطين فيها مكان العين وشايلينه، ولما تطلع من الفرن نسويه بس، ولا ينفع نعمل عليها الرموش والايلاينر والحاجات دي، مش هتبقى ثابتة وشكلها حلو. في الحالة دي بقى هنرسم عليها ولا هنعمل ايه؟ لا، انا قررت ان انا اجرب وادخلها لكم كمان الفرن واديكم التجربه كامله بالنتيجه كامله من غير ما تخسروا اي حاجه. مجرد بس اللايك الجميله بتاعتكم وكومنت كده منكم ودعوه جميله منكم ليا، وتعالوا نشوف مع بعض ايه النتيجه. خدوا بالكم اللي احنا طبعناهم على بعض مع بعض ورقه واحده يا جماعه، سهل جدا ان انتوا تقصوهم بالمقص، لان طبقه الريزن رفيعه قوي، فعادي جدا انها تتقص بالمقص دلوقتي. فعايزين تعملوها طبقه وهم مقصوصين اوكي، عاوزين حته على بعض انتوا احرار. هنا مجموعه العينين اللي عملناها انا شلتهم في علبه زي ما شفتوا كده عشان يبقوا متاحين قدامي. شايفين جمال العين فظيعه. انا دلوقتي هجيب صلصال وهعمل راس وهنبدا نحط فيها العينين ونشوف هنعمل ايه مع بعض. التجربة دي علشان عايزين ندخل العينين دي الفرن ونشوف يا ترى هيحصل لها حاجة ولا لا. فطبعا انا مش هضيع العينين والراس وكل الكلام ده على الفاضي، لا انا هعمل حفرة هنا واحفرها، وبعد كده هجيب بالليكويد كلاي ده يا جماعة سكالبي ليكويد كلاي علشان الستيكر متشالة، هحط نقطة كده منه على الخلة وهلزق الخله بتاعتي في الوش ده علشان بعد كده اقدر انا استخدمها واعمل منها عروسه. ده لو النتيجه نجحت واحنا هنشوف ده مع بعض. خلاص زي ما انتوا شايفين انا بحط فيها الليكويد كلاي، اي نوع بقى، عايزين سكالبي عايزين فيمو اللي انتوا عاوزين، انا استخدمت هنا سكالبي. خلاص وهبدا احفر مكان للعين، وسهل جدا ان احنا نكمل عروسة بعد كده. اي جزء هنحطه هنزود لها ليكويد كلاي فيبقى مادة لزق وهتتلزق عادي في الصلصال مفيش اي مشكلة. وهنحط نقط بسيطة قوي في العين يا جماعة، بصوا بسيطة جدا جدا، لان اوريدي احنا هنغرز العينين دي جوه الصلصال فهيبقى صعب طلوعها يعني. خلاص انا قررت احط عينين بني، طبعا تختاروا لازم يكونوا الاتنين قد بعض وحجم واحد، ما نحطش واحدة صغيرة وواحدة كبيرة. خلاص تمام كده. ونبدأ بعد كده عايزين نعمل لها الحواجب والرموش والكلام ده كله، صلصال اسود رفيع خالص كده وهنبدأ نحطه. عشان كده يا جماعة انا قلت طب احنا ازاي هنشيل العين ونرجع ندخلها الفرن، طب الرموش والحاجات دي هتتحط على ايه؟ فعشان كده انا صممت ان انا اجرب ادخلها الفرن، وصممت كمان في فكرة ان العينين دي تبقى جاهزة عندنا في علبة. ما احنا ممكن بقى احنا يعني كل ما نخلص عروسة هنجيبها ونحط عليها ريزن ونستناها 6-7 ساعات ولا 12 ساعة ولا 24 ساعة حسب نوع الريزن نستناها علشان تنشف. لا انا عايزة العينين دي جاهزة عندي في العلبة اشتغل بيها على طول زي كأني بالظبط اشتريتها جاهزة. وده اللي احنا بنعمله خلال الفيديو دوت. وما تنسوش يا جماعه قولوا لي ايه رايكم في الفكره، يا رب تكون عجبتكم وتعرفوا تنفذوها، واعملوا لي لايك، يعني اقل تشجيع يا جماعه اعملوا لي لايك. ده انا كمان هجيب لكم فيديوهين ان شاء الله بعد ده بيوم او 2 بالكتير قوي للخامة المتاحة الموجودة عندكم. لو انتوا بتشتغلوش ريزن فالخامة التانية دي متاحة جدا في مصر وتقدروا تجيبوها بماركتين مختلفين كمان، وهتشوفوا النتائج كلها قدام عينيكم. دلوقتي انا حطيت لها الرموش والايلاينر وعملت لها حبة روجوجو بالسوفت باستل، وهتبقى جاهزة ان هي تدخل عندي خلاص الفرن. شايفين بصوا فكرت اعمل لها كمان ايلاينر من تحت بس انا هرجع بعد شويه اشيله، يعني حاسه ان هي تبقى العين اخف وارق شويه. خلاص وبعد كده هاخدها وادخلها الفرن نفس التسويه، انا سويتها تقريبا 35 دقيقه. خلاص 35 دقيقه بنحطها ونغطي عليها بورقه فويل نفس الطريقه الطبيعيه اللي احنا بنسوي بيها شغلنا. خلاص هنحطها ونشوف هيحصل لها ايه، يا ترى هتنفع يا ترى مش هتنفع. صراحة العينين حلوة قوي واللمعة كمان تحفة والنتيجة فظيعة زي العينين بتاعت الأجانب بالظبط. وكمان النتيجة بتاعت الفرن بعد ما طلعت اللمعة زي ما هي، الصورة زي ما هي، الألوان زي ما هي، النتيجة تحفة يا جماعة والفكرة نجحت ويا رب تكون عجباكم واستاهل عليها اللايك جميلة والكومنت تشجيع من عندكم. دلوقتي تقدروا تعملوا أي لون عين، أي حجم عين، أي ديزاين عين وتخلوها عندكم في علبة جاهزة. كل ما تشتغلوا ديزاين جديد تقدروا تستخدموه
تستخدموها من غير ما تتعبوا وتروحوا تشتروا. وكمان استنوا خلال فيديو او 2 هتلاقوا خامة تانية بديلة للريزن هحطها لكم بماركتين مختلفين وتشوفوا النتيجة بتاعتها بنفسكم. استنوا الفيديو. السلام عليكم.